أؤمن إيمانا قويا بأن اللغة الوحيدة التي يمكن أن تجمع بين البشر هو الوطن. لا شك أن المغاربة اليهود في الملاح ولدى كبار القوم ساهموا بشكل كبير في الحفاظ على الموسيقى المغربية العتيقة، كما أنهم استفادوا من زملائهم المسلمين، إذ كانت الموسيقى من الفنون الحضارية التي جمعت ولا تزال بين المغاربة يهودا ومسلمين في جوق واحد. فكما استفادوا من المسلمين أفادوهم كذلك. فالمعلم عيوش الصويري مثلا من المعلمين الذين أخذ عنهم فنان الطرب الغرناطي أحمد بيرو. المنشد أفرياط الصويري بدوره كان له الفضل الكبير في استمالة وتشجيع عبد الرحيم الصويري لدخول العالم الموسيقي. إلى حدود سنة 1956 يعني سنة الاستقلال كان يوجد بالمغرب حوالي 300 ألف يهودي. 300 ألف يهودي إلى خديتيها على 9 مليون غتلقاي بأنه ما بين 2.5 إلى 3% كانوا من اليهود، أي أنه كان من المستحيل على مغربي مواطن مغربي مسلم أن يقضي يوما دون أن يلتقي على الأقل بمغربي يهودي. فهاد اليهود كانوا حاضرين على جميع المستويات، أولا على المستوى المشهد النظري، ثم حي الملاح المعروف في جميع أوجه الأنشطة الاقتصادية. هذا لا يعني أنهم كانوا أكثر من المسلمين نباهة في الاقتصاد، ولكنهم كانوا حاضرين بقوة في هذه الميادين. على المستوى الثقافي كان لهم سبق كبير على اعتبار أنه كان عندهم تعليم متقدم لأسباب متعددة، وفي التالي على المستوى الفني كانوا حاضرين بقوة. يا كحيل العين والصفور مالك خضبان نيرانك في الدليل تلب لا تضفى راني همين راني من الطم حيران دايم نترزع فيك يا حمور شفان. عندما نقول الملاح طبعا هو ذلك الحي المحاط بسور والذي تضبطه مجموعة من الضوابط، ولكن ذلك لم يكن يعني أن هؤلاء اليهود كانوا مهمشين أو مقصيين من الفضاء المسلم، ولا يعني كذلك أن المسلمين كان ممنوعا عليهم أو حراما أن يذهبوا إلى اللوحد. كان هنالك اختلاط طبعا في حدود معينة، وكل ما هو ثقافي كل ما هو فكري كان مشتركا تقريبا 100%. بالتالي العلاقة كانت مستمرة، فخاصة في الأفراح كل ما هو غناء كل ما هو شدو، الانتقال من هذا الفضاء إلى هذا الفضاء كان طبعا مسترسلا. تظهر أغنية هنا يتغنى بها في هذا المكان، وتظهر في هذا المكان يتغنى بها. المهم هو أنه الذين كانوا عندهم الجرأة والقدرة
على أن يذهبوا ويسجلوا في الأسطوانات. هؤلاء كانوا اليهود هم السباقين. جاء في كتاب من مظاهر تراث اليهود المغاربة في الحضارة المغربية لمؤلفه الدكتور محمد الحداوي أن الربي والمنشد ألبير بوهادنا سجل أسطوانة احتوت على شذرات من ميزان قدام المايا وأخرى من قدام راس الذيل، مغناة رفقة أرفع الأصوات المغربية اليهودية ببلاد المهجر ومن أداء جوق الرباط للطرب الأندلسي. له كذلك تسجيلات طبوع أخرى من عزف جوق شباب الأندلس. عرفت هذه التسجيلات إقبالا كبيرا من لدن الطائفة المغربية اليهودية بالمهجر، مما يدل على ارتباطها الوثيق بالوطن الأم المغرب. قبل بالاستقلال كانت الآلة الأندلسية، كان الطرب الملحود، كان الغرناطي اللي كيغنيو الكثرة اليهود المغرب، فيهم سامي المغربي، فيهم ألبير سويسا، فيهم سيمون الصانع، فيهم دافيد هروز دي فاس، فيهم حيم من مكناس، ولد حيم دافيد نظام من مكناس توا اللي كانوا كيغنيو يعني الشقوري الغرناطي. مروت الحبيب مشي ويروح من بعد العشرين كل حسان بلو ينساني. أنا خايف السر يبوح ويشفوا فيا عدياني، على فراق ونبكي وننوح، على فراق نبكي وننوح ودموعي أمطر طوفاني. كانوا الشيخات، ما كانش الشعبي. شكون اللي كان يغني الشعبي؟ رحمه الله الاول اللي بدا في الشعبي هو حسين السلاوي، راسي وما نهز عليك وباقي صافي. شكون اللي كان في الشعبي؟ كان شي شعبي؟ ما كانش الشعبي في المغرب، كانوا البريولات، غنيوات دي 3 مينوت 4 مينوت ملحنين يهود مغاربه والجزائريين، وكانوا كيجيو من الجزائر داك الاغاني كيجيو المغرب، بحال ضربي ها الشيباني ولا بحال هلا الليلاني ولا كانش الشعبي، ما كانش. حوشت ولا جبرت سي طبيب، سي طبيب يبرد على الجرح ساطة الفرقان. ماكسيم كاروتشي من بين الأبناء الذين صاروا على نهج الآباء. هو من بين التلاميذ الأوفياء الذين أخذوا عن أساتذة مسلمين ويهود. هو كذلك ممن يفتشون في أسرار الموسيقى المغربية ويبحثون في كفاءات روادها ومطوريها. أمثاله كثيرون مثل بوزغلو وأبي علام أمزلاق، هم ممن درسوا التراث الموسيقي دراسة علمية. الموسيقى أنا بديت مع الوليد، والوليد خدام من عند باه الله يرحمه ومن عند جدو، وجد الوليد اللي هو كان سميتو نسي ماكسيم كان هو الامين ديال الموسيقيين في الصويره. اي واحد كان على ليبوك كيبغي يحفظ شي قصيده او شي نوبه ديال الاله او ودير شي حفله ولا شي حاجه، كان كيجي يتشاور مع الامين ديال الموسيقيين في الصويره اللي كان هو جد الوليد الله يرحمه. وكانوا الناس كيجيو، كانت واحد الاحترام، اي حاجه كانوا كيعطيوها قيمه ديالها. هاو الناس تجري على المال قدروا
ما قيمتها مل، أو الصحة ما قيمتها مل. هيا فضلي ورا مالي، فنيت واش ما يصبرني، فنيت واش ما يصبرني. ميران في حشايا يا ناس قدات، في كل يوم فيا تفني، في كل يوم فيا تجني. من وحش للا بهيت الصيفان، كحل عيون زين لبرني. حين شافها مسيكين يا حماق بتبات، وعيت من صبر قلبي. داب على وحيدة يصبر يا ناس، الله نضرة يا ربي غرام لا عذبني. والوالد كيعاود ليا ليبوك ملي بداو كيتحلوا لي راديو في المغرب واغاني الشعبيه وكل شيء. الناس ملي كانت تجي بغي دير شي حفله كتجي عند جد الوالد، ولاو كيبغيو دوك المغنيين الجداد وبغيو ينساو القدام. ولكن جد الوالد الله يرحمه كان ديما كيقول للناس ما كاين مشكل، الجداد نصيفطهم لكم باش يخدموا لكم، ولكن خصكم تخلصوا حتى القدام، لينكم ما كانوش القدام جداد ما يكونوش. وموراها في الخمسينات جا للدار البيضاء جد الوالد، وملي جا للدار البيضاء كان هنا في الدار البيضاء كان واحد الامين سميتو بيشان، هو بيطون بيشان. وملي يسمع جد الوالد جا للدار البيضاء شدو على يدو قال ليه انت هو البرادروا ديالي. احنا من فاس ومنين بدينا في الفن كان الوليد بعدها انسان مشهور وكيشغل مع فنانه كبار اللي كانوا هذيك الساعه فاس حاضرين، فيهم يهود وفيهم مسلمين. يعني باش نبدا بعدا الوالد واخا منين تزوج اللي يخدم له في العرس ديالو هو السي محمد فويسح رحمه الله ورحمه الله عبد الوهاب باقومي، هما اللي ركبوا الوالد والوالده في الكوتشي وغناو عليهم وداروا بهم الدار في بلاد فاس. كانت العاده هكذاك في العراسات. شفت حمامة على ريف السور، شان أمه بشان أمه خلت قلبي مقهور. شفت حمامة على ريف السور، شان أمه بشان أمه خلت قلبي مقهور. عقلي دات وشفت باها ولاحت في الزين سواها، مصبوغة الشفار مصبوغة الشفار. شفت حمامة على ريف السور، شانو ما بشانو. الوليد ملي خرج للفن واخا بدا مع الفرقه كامله اليهوديين فيها دافيد هروس، سيمان قاب، ليا ونظام، يعني اللي كانوا حاضرين ديك الساعه. الوليد كان ديما فتش باش يشارك ويشاركوا معاه فنانه مسلمين مغاربه، وهذيك هي كانت يعني لا فورس اكسبسيونيل الوليد ديالي. يا حسرة على دوك الايام، يا حسرة على دوك الايام، يا حسرة على دوك الايام، اما زينة وفاتوا ما ديرنا لهم قيمة، ما ديرنا لهم
والوالد كان عنده صديق ماشي كانوا عنده موسيقيين، هو ما عمره ما كان كيسميهم موسيقيين، لان الدار ديالنا كان ديما عامره باصدقاء كلهم، وكان منهم الله يرحمه سي محمد بالهاشمي، كان عازف الكمال، معاه تعلمنا شحال من حاجه، وكانت عندي نيت واحد الكاسيطه بقيت محتفظ عليها، كيقول لي هذا عمك سي محمد، وكيقسم لي جميع التقاسيم وجميع المواول من المزموم من الساحلي وهادو كلهم معاه تعلمت، وكانوا هو الواحد اللي كان حافظ الكراسه ديال الموال من الاول الثاني الثالث الرابع. وعذرني وفهمني يا لالة البنات، كندير يا لالا بك الروح بنات، عذرني وفهمني يا لالة البنات، كندير يا لالا بك الروح بنات، معك باغي انا نسهر هاد الليله، اجي داويني راني نستنى، لالا يا لالا راني في حالة، ولالا يا لالا راني في حالة، انتي اللي تداويني لو تبغي تجيني، اجي لديك الحومة ويكون في هنا، وين راتك عيني راني نستنى وعقل. ملي بدينا المهنه وبديت كنتعلم نغني، كان كيديني بعد عند واحد الجار ديالنا كان كيعزف الطر مع الوالد، وهو كان حافظ 11 نوبه ديال الاله، ويحفظ لينا نوبه وكنا جالسين وشويه هكا، وكان عندي نيت الله يذكره بخير ما عرفتوش باقي عايش ولا لا، البروف ديالي ديال العربيه واحد مسيو بن سوسون، السيمانه كلها كل نهار كانت عندنا ساعه ديال العربيه، والجمعه كل جمعه كان كيجيب لاكورديون لان كان كيعزف مع الوالد، وحفظ لينا نوبه ديال الاله وبالشعر ديالها، ومن تما انا باقي كنعقل الان ساعه ما كندور العروسه اللي كنغني هي من ملك لي عبده، من غير شين ورا شار، وعلاش قلبك تعدى عنها وجيم ورا هاجر، قاف وميم ورا قمر، دي جو دو مو اللي كانوا في الاندلسي شحال من واحد غير كيجي، ودوك الناس صحاب الشعر كانت شي حاجه كبيره. والوالد ديما ملي بديت معاه في الموسيقى، ساعة ما كيجي شي اصدقاء ديالو اللي هو خدم معاه ولا عايش في مونريال، بحال واحد الله يرحمه سيمون الصانع ولا شلومو نسيم، كانوا جاو واحد في التسعينات للمغرب، جابهم وعرض عليهم وجلسهم معنا في القدام، وحنا هذوك الناس ما كنعرفوهمش، بدا كيعاود لينا على التاريخ، لان كان ديما الوالد كيما رباه جدو ربى باه وباه ربى الوالد والوالد ربانا، ديما نحترموا الناس اللي قبل منا لان هما التاريخ، حنا واخا نبقاو نتعلموا هما دوك الناس، حنا جينا لقينا كما قلنا كما كان كيقول لك زربيه مفرشه. تفاعل الحضور اليهودي في المجتمع المغربي جعلهم يأخذون من ثقافته ويضيفون إليها. تميزوا بفن الشجوري وعلى مستوى كتابة النصوص في الفن الشعبي، ومزجوا بين اللغتين الموريسكية والمغربية. إلى جانب الموسيقيين المسلمين أرخوا بأشعارهم الزجلية لأحداث المغرب التاريخية، وعرفوا بالحياة الاجتماعية داخل المجتمعات اليهودية والمسلمة المغربية. تنافسوا فيما بينهم في تأليف وأداء أغانيها وقصائدها من قبيل الزردة والكاوي، الضوية وتاج الملاح والقلب الهاني. يعني ذلك التدرج ما بين الجوق اليهودي والعناصر المسلمة، سأحكي يعني قصة حكاها صاحبها وهو الفنان الكبير عبد الرحيم الصويري، لما سئل ذات يوم في أحد البرامج الإذاعية، لم أعد أتذكر اسم البرنامج،
عن كيفية دخوله الميدان الفن. قال باختصار: كل ذلك من أبي سي بوجمعة الصويري الذي يسمى كما بين بشليح، بوجمعة الصويري شليح من الصويرة. قال بأنه كان مؤذنا، وكان يؤذن في الصباح وله صوت عذب، كان له صوت عذب يوقظ في نفس الوقت المسلمين واليهود إلى صلاة الصبح. وذات يوم بينما قد دعا باشا المدينة الجوق اليهودي للمدينة. إذا نعود إلى نفس ما سبق أن ذكر. حدثوه، يعني أعداء الجوق حدثوه عن صوت ذلك المؤذن والذي يتوفر على حنجرة ذهبية أو فضية أو من أي معدن نفيس آخر. فيعني أبدوا إعجابهم. قال: المسألة سهلة، سأربط صلة بينكم ربما. وقال: ومن ثم انخرط في إجواقهم فاكتسب المهنة واكتسب الفن ونقله إلينا. يا رحمن رحيم لنا عبدها اسمك يا رحمن يا رحيم نبدأها الدكمان والشرق تشرق بالشمال ضر الوهاب أسلك دهمان وشرق تشرق بالشمال والضر الوهاب. بعض المسائل التي لا ينتبه إليها الناس والتي تبين مدى تأثير الأوساط اليهودية في الألحان المغربية حتى في الكلمات. الناس كلهم كيقولوا إلي حياني. الناس ما كيعرفوش شنو إلي حياني. الآن أصبحت بحال ما يسمى في الموسيقى، في المصطلحات الموسيقية بالليترالالا. الليترالالا هو أصوات تردد، يعني ليس لها معنى ولكنها تردد فقط للملء، بحال يا لالال يا لالال يا لالال يا لالال إلى آخره. فإلي حياني هو يا ربي حياني والشباب محاني الله حياني والشباب محاني. إلي حياني والشباب محاني. الناس حتى هذيك الشباب محاني ما بقاش نطقت بنطق اندلسي عبري، وبداو كيغنوا الناس إلي حياني الشباب محاني وما كنعرفوش المعنى ديالها. وأمثلة من هذا كثيرة جدا. أيلي حياني سبب محاني أيلي حياني سبب محاني عيونه في عياني البرق سباني البرق هواني التوف سناني مشى وخلاني الناني أيلي حياني خلاني الناني أيلي حياني خلاني الناني أيلي حياني خلاني الناني أيلي حياني. بوطبول يعني مدرسة، سيت اون ايكول. ودي فوا ليليف يدوفيان بلو كيولي قوي على المعلم ديالو. دازوا معنا فنان اللي نجحوا كثير واللي زادوا لقدام بزاف. العدد حنا ملي بدينا في النادي الثقافي البطحة on était les responsables de la partie musicale. شكون اللي كان كيجي يغني عندنا؟ عبد الوهاب الدكاني. كان اسمه عبد الوهاب الدكاني، ولد الليسي مولاي سليمان ولا مولاي ادريس صافي.
كيجي قبل العود وغني معنا خيي خيي حبيبي اسيا خيي صافي. ملي جات نجوم على المسرح باش ياسسوا الجوق الوطني وباش يعملوا الاذاعه الرباط في نجوم المسرح فاز في السينما د لامبير باش تشهر عبد الوهاب الدكاني باش خرج عبد الوهاب الدكاني وباش لحنوا له الغادي في الطوموبيل وباش ولا عبد الوهاب الدكاني. يا الغادي في الطوموبيل هالعرض لي الخبار عنواني بجنان سبيل بالغصن سكتار. يا الغادي في الطوموبيل هالعرض لي الخبار عنواني بجنان سبيل بالغصن سكتار. إلا لقيت يا خويا الوردة البيضة قول ليها يا خويا الحالة فينا. إلا لقيت يا خويا الوردة البيضة قول ليها يا خويا الحالة فينا. نفرق حبابي وفرق بلادي وصحابي. السليم الهلالي شكون اللي دازوا عندهم الفنانه دي هما دازوا دي يعني اسماعيل احمد رحمه الله كان كمانجي عند سليم الهلالي. العادات ما كيعرفوهاش مي بزاف الناس كيعرفوا القصه. باش اسماعيل احمد رحمه الله كان ان فيولونيست في ليكول دو سليم الهلالي. عمر الطنطاوي سيتي ان élève دو سليم الهلالي. الحاجه الحمداويه سيتي اون élève دو سليم الهلالي. وزيد واش غنزيد الا بقيت نزيد غنزيد الغرق اللي داز. الوليد كان كيغني على المويمه. يا المويمه يا الحنينه يا لي دايم تخاف علينا. يا المويمه يا الصبارة يا لي عشتي في المرارة أو علينا في تمارة باش نخلفولك يا المسكينة. يا المويمة يا الحنينة يا لي دايم تخاف علينا. وغنى عنيت على لانديبوندونس ديال المرأة. واحد الاغنيه كيقول دوز وقتك يا بنيه لو طون سافا باسي ايكوت موا يا صبيه خساره ايامك تمشي لا تخباشي في الدار راك تخيابوت كبار تو فو تري بيان سافوار الدنيا ما دايماشي يفسد سينك المسرار ويعود عظمك راشي. دود وصدق يا بنيه لو طون سافا باسي ايكوت موا يا صبيه خساره ايامك تمشي. انا المهنه ديالي كما كنقول كنغني الاغاني الشعبيه كلها ديال الناس اخرين وما يمكنلياش ما نشكرهمش كل نهار. لا الاغاني ديال الحمداويه ديال الله يرحمه ابراهيم العالمي فويتح هاد الناس كلهم اللي داروا التاريخ ديال بلادنا ومنهم الاغاني ديال الله يرحمه البرسيوسه اللي كتب هو من المغنيين والمخرجين اليهود المغاربه. هو كان نيت بيضاوي اللي كتب تقريبا 1000 أغنية على كل حاجة. كتب هي ديالو العطار كنت عجري عايش مهني 3 الصحاب. كتب أغاني لنجاة عتابو لينا الخويا وانا. قالوا لي دوايا عندك نصيبو غزال كيداوي اللي غاب حبيبو. قالوا لي دوايا عندك نصيبو عطار كيداوي الفرح حبيبو. دواك يا العطار العار يا العطار دوايا في دواك يا العطار العار يا العطار سيد العطار يا العطار عطيني شي بخور باش نبرد جماري باش نطفيها النار عيط بصبر جاني عداني. قالوا لي حبيبي عندك نصيبو. وانا باقي دري صغير في 86 في 84 في لوس انجليس ملي جرى عويطه ونوال تما شد ورقه وستيل وبدا كيكتب اغنيه وخرج اغنيه على عويطه ونوال. كانت ما يمكنلكش دير شي عرس ديال اليهود ولا مسلمين ولا مغربي
بلا ما تغني ديك الاغنيه. جريتي نجحتي يا عويطه وجريتي ربحتي يا نوال، في لوس انجليس يا رجال تما جرى عويطه ونوال، المغرب نجح بين الدول برافو عليك يا عويطه، المغرب نجح بين الدول برافو عليك يا نوال. مجموعه من المغنيين المغاربه اليهود حرصوا على ان تبقى دائما كلمه المغربي، فعندنا سامي المغربي، عندنا فيليكس المغربي، عندنا ريموندا البيضاويه، عندنا زهراء الفاسيه، لا استحضر جميع الاسماء ولكنهم دائما طبعا فيها انتماء للمغرب. وهناك اغنيه اخيره غناها سامي المغربي لما اصبح ربيا وابتعد شيئا ما عن الغناء ثم عاد الغناء، فله أغنية يقول فيها إنني أرضي الله عندما أغني للناس وأنا مغربي ويحبوني الناس لأنني مغربي. إن نصيبك يا ماما فين، توحشتك يا بويا لحنين، وما كاين سبحة للوالدين، لمي ما الغالية والبولة حنين، ولمي ما الغالية والبولة حنين.